السلام عليكم. جبت لكم وصفه نهار اليوم، وصفه تاع الابراونيز، وصفه بزاف بزاف محبوبه من الكبار والصغار. المقادير مضبوطة، عندنا 200 غرام تاع chocolat au lait مع 150 غرام تاع دهان، غادي ندوبوهم في حمام مائي ولا في ال micro-ondes. نجيبو bol نديرو فيه 3 حبات بيض مع 150 غرام تاع السكر. كما راكم تشوفوا نخلطوا داك البيض مع داك السكر cristallisé حتى يذوب. نزيدوا لهم هذاك الخليط الاول اللي هو شوكولا مع الدهان. كما راكم تشوفوا نحاولوا نقعدوا نخلطوا حتى يتجانس لنا داك الخليط. من بعد ما يتجانس لنا داك الخليط نزيدوا عليه حوالي، ماشي حوالي، نزيدوا عليه 70 غرام تاع فرينه مع 30 غرام تاع كاكاو مع حوالي 20 40 50، ما تفوتيش فوق 50 غرام تاع جوز. ما عندكش عندك الجوز عادي، كما راكم تشوفوا انا كانت عندي كمية قليله درتها. وغادي نديرو ربع كيس تاع خميره الحلويات باش يعطينا هذيك الهشاشه. نديروهم هنا كما راكم تشوفوا في هذا ال plat بعد ما غلفته، يطيبوا 180 درجه من الفوق ومن التحت. بعد ما يطيب ندخلو cure-dent، خرج لنا ناشف، c'est bon. البراونيز تاعنا راه طاب، هو ما يشدش الطياب، حوالي نص ساعة ويطيب. هذا هو التزيين تاعه. ما تنسوناش بال like، اشتراك، partage، فضلا وليس امرا.